Sport, Popo Sport, Topo Sport, Topo Sport, Popo Sport, Popo Sport. سلام زخبركم تقاتلتي على توزينا سبورت انه سناي مكتتال انجليزاوي ريو فرديناند ابزوان دارغا خلت عصفي كابت تخلاخلاي مانشستر يونايتد كله زرخبو زنبرا اتاوي كم زغح تزاريبوم ريو فرديناند اب ذا لونج بلاي بودكاست بغازيت انيا جوردان ماكولي اتزل على جنزب زاتخلو عمت تبايلو ابستحتتليو زنز حلفا حيدت عمتات قبل مليسوم ماليا يونايتد وديو اب تحت علاينت سر أليكس فرغوسن شدشتناي بريمير ليج وناج زوسد فرديناند ابزوان كعسن تصاوتن مسوق عرصن بزرخبو اتاوي 57 مليون باوند تصقا خمزلو يزنقر نسو كاب 2008 كساب 2013 ابزنبر غزي سموناوي كم 115 كساب 120 باوند ما هي اندا تقبله حدا كابزل على زغفلو تصاوت تخص اجر عالمي نيرو فرديناند ابزوان اب دبيين انجليزن زتفلاليو مسكعس اجر متاسسار زلوم تكالات كمزونن زفلت كوينو زي كم ناي قدم مزانو دما اب استفراليا مع كنا زينا زي كونه ناي غزار اسو مدب زفنولو ميديم ونيني يوز سرح نسو نعسر تغلط عمت امدبر تلفزيون تي ان سبورت كم تنتان خوينو دحر مسرحيو ابن حسك للتشحن 24 نزي ناتو مع كنزينا كفيتو حجي زتكال بتسمعنتو مسقداموت اسرا مع كنا زينا بريطانيا يسرع ماكل ناي زتكالو دبي بمخانو دما كاب قرص نصا خمز خونن بز دما حبتو زياده خديب كم زخالن يحبر فرديناند بزعبازي ابستحتتلو قرص مخفال صبغيو انتخونه جن اتنسخات دليو مسرتاو نغرات كاكمالا الكالو نعي ابزوان اب انجليز كم تتخفلو قرص كم تعنان كالن زامسلو نغرات جن بزغبا مولو اغلدوت يهبو يلوني لي زامن كبليو تزاريبو فرديناند من سيات تصاوتي غنزبو بخمي كوفرو كم زلومون مخريك زهب تكالالو نسو كلت عصفنايتي كم تصاوتاي كوينو زاتو متن غنزب حجي اب دبي كوينو يغحطو كم زلو دما بزيك العالم تزاريبوم ناي قدم اسلطاني ارسن فنجر قدام اب قطن فصامه تشامبيونز ليج كابتا غوال عدو زخونت فرنساويت بي اس جن زبزح ناي مسلطان غزيو زحلفلا ارسنالن من تعود زبل كبيد حتو قريبلوم فنجر كيتمات من يكتعود نزبل حتو زي كونه كملس فتينو انتاي دا من كتعود تدل نزبل قد اليوم اتا ناي قدم غانتو كتعود كمزغبا ادما قلعلم كي غبره مليسوم نسو ارتيتا ابتا تاريخ السجري أرسنال حنت نجر تراي زيت ملأت هلا ملو مصحف تاريخ جانرس نصحف دما قدام نزا غدولو ملأ ياكبلو يتزاريبوم أرسن فنجر نارسنال نعسران كلتن عمتيو أصلتينوا أرتيتا غاد عسران كلتن عمت سواء بريمير ليج تعتر أبكي والله أرسنال قدم عسر عمت مالت أبكل تشحن شدشتن أب تحت علاينت فنجر كوينيا أبقت انفصامة تشامبيونز ليج بس حنيرام أبتقوان حلاو للداتا ليمان بغيح كارد كاميدا بمبرارو زخسرت أرسنال بسول كامبل حنت شتون تمزقبت اتا بفرانك رايكارد تقلزنبرت بارساغن كاب هنريك لارسن ساميل ايتون جوليان بيليتن شتو تاترخيبا كم زرتعتا ايرسعن فنجر دما ارتيتا قدام از تاريخ زرسع لخونتات كفتري زصوع زلم انت خونغن از حجي مس فيفا زعي زلو ناي قدم اسلطاني ارسنال صوا تشامبيونز ليج نموساد بي اس جي تبحال عباي غوبو اب قدميا كم زلا كم مغلاص ايتعطبن قدام طلع تصاوت انت زبحال بمن متحس كان زبل حتوغن زمص يمصا ارسنال لمتحسكو كبلي مليسوم فنجر بزيكازي أرسنال أبكل تشحن شدشتن سواء تشامبيونز ليج كموسار استعنقص أتلو كند مخنيات بعستر تتصاوتي نسب عدقايق من سواتها زي كونه نابتي أبكتما باريس ركب ستاديوم دونجيا بممسا مخانو أفليتهم فنجر تتصاوتو تسرقيات عاسيوم سواتها جمر 45 دقيقة راي مسترفو نابت ستاديوم كمزاعتوي أفليتهم أبرئ ستزقات سنة أمراو تساوتي كم تزدل كي رسونون كي تدالو كم زغط أمودما يبره أرسنال أبت صوتا بشتو سول كامبل قد معرفتي حد بادو مري حوص ياكوان تنبرت دحر عرفتي دونجين بزمزغبا شتوتاتكن كم استراتعتي ذكر فنجر دما أب هيوتو اتزتع سو نجر از مخانو يمسكر
أنتوني غوردن كم نيوكاسل نا بارسلونا دحر مسجارو حكمنا مرمران مكيا درو كتما بارسلونا أتيلوم غوردن أب عين استفل عليها جانتات بريمير ليج أتي كوانت حاجة بارساجن كابوي معل كساد محزب الجبر ملس بمهابيع أوشت 24 ساعات أب حقفاي تياتوم غوردن ناب نو كامب ممصوت ريا يكونن ابزوان ارست صريح زلو دحر ممصا استصاوتاي مصاتي بملكع لقح كاب يونايتد ناب بارسا خيدو صاو زلو ماركوس راشفورد خ انتاي كخون زبلون فولي قلحتا رخيبلوم غوردن ابنو كامب سومناو محيو بعصفي بموساق ساب 300,000 باوند كوسد كم زخيل يزنقر شامبيون كلبات لا ليغا بارسا ام مسرح مسغغار غوردن مس نيوكاسل زفطرتو قربت كمتي اب غداي راشفورد مس يونايتد تغبرو زررب كم زي نبره ردو يوم بارسا نراشفورد ب26 مليون باوند بقوامي كتفرمونا خالتيا مس يونايتد غنا اورد ديب تصميدا نتصاطاي حديغيراتو زلام أنتوني غوردن نخصاوتو زمولت صوك اند بوتا بصقاماي كنفيو اب هاغراويت غانتا انجليزون مس راشفورديو ابز بوتا زورادر يخون امبر امنات منጭታት نو كامب هنس فليك نخلتيوم انجليزاويان كفرموم كمزدلي يحبرو بمهلاوم مصاي راشفورد اب حدغا كمزي يودق يغلص راشفورد مس بارسان مصنبار بفرق دموزو كصاوتي تسماميعو بملكع لقح كاب اولترافورد خا تسغاغيروم بارسا بتمساسالي وعل نحد عمد كصنح دليت انتهلوا يونايتد جن بقامي خدلا تدلي حلفتي اولترافورد بارسا نغوردن معداغا اب غداي راشفورد زلوما تحزا كلوطو يخولو دوز بالحتون قريب لهم يونايتد بممصا غوردن نا بارسا حغس تختكون ايتخلنيا بارسا دما كوريا اختواغا راشفورد اب اولترافورد كساب 2028 زنه على كوانت حلو ناب انجليز كملس جندليت يبلون راشفورد بارسا صوالا ليغا دحر معترا بزعبا مصايو ابستحتتلو ابنو كامب كصنح كم زدلي بنصر كوانت حبره ارغصنيا كون كم زي كالجن افليطو نيريوم حج دما ممصا غوردن مليسو اغادي دولو بارسا نراشفورد ابنو كامب كتصلح انت دا خوينا بملكع لقح طرايا كتحزو زبردي دما اتبسفيحو ززربلو زلو حقيوم أرجنتيناوي إنزو فرنانديز كاب ستانفورد بريدج كوتس دليت كم زلو أنتصيريو تشيلسون زناجر تكبراو كخون كم زغل أب قمتتيا درو 120 مليون باوند أب انقدع عستسعاتي لطيفالام نزمت انقنزب جن منيا كتخوفلو ريال مدريد مانشستر سيتي ولا بي اس جي دما أرستفت إرزلو قدايوم زود 25 عمت مختل حلقة غانتا تشيلسي زحلف ورح مقابيت مس مدريد حقبقب دحر مبالو كمت انقاطا نخلت تسقوطاتات كم استقصع ايرسعن حلفت تشيلسي مس وكيل تسقاطاي جافير باستورا زررب كم زكايدو كازقلص انتخونه فرزل وغنا يمسلن فرنانديز اتا غانتا بزقربتلو سموناو ماهيان كم زي عجبن كاوردرات اوروبا ملايا دما ندادي كم زوسخوني زئمن حدش أسلطاني تشيلسي زافي ألونسو نستسعاتي أبناي زمت عمت سبورت مدبو يأتيو كمس أنا حزمات يبلون حججن إذا أب تشيلسي كاب زمت كاب قلت أمزي عرفة تسعاتي أب ستانفورد بريدج نوز فتيرولهم مزي رقونت كول بالمر توصي خدما مركب ألونسو قعزة بمعبل تجمر كمزل لا يزحبر فرنانديز كاب ستانفورد بريدج نيموت ودليت انت دعاد في إلو تشيلسي كينو مشاتو كالت قبرو نقر كهلو زغل أي مسلن من نتقلب تشيلسي تبصحو يحجون اتقدل التسعاطاي نام مدريد كخير عينو كمزي حسي افليتو كوانت نبرا اتبتشيلسي بتسعاطو فتوز نبرا انزو ماريسكا نابسيت ممصو دما كالق معرفيون كما مراس ترايو كمزلو يقلز ريال مدريد درو مسوكيل تسعاطاي تزراريبا مخوانا يزحبر اتا اسبانيوي كلب ابز كرامات مسمر مكففالا نمترنا تسرح كم زلا دما ينقر بفينانساو عيني مدريد 120 مليون باوند طلب تشيلسي خطبصح زصقم ايكونن بمسرت حبريتا ديلويت فوتبول ماني ليج زاغانتا اتا زعبيه مخسب تركب ناي كعس اجر غانتا عالميا نابنت زحلف عمت ناي حدنت بحدا بليون ايرو مخسب كتركب كلا ابز عمت سبورتون ولا قاب زي زخون وانش اتود حدنت بخلت بليون باوند مخسب كم تأتوتي زحبر إذا كانتا نستاديوم برنابو دحر متعرايان مسفحان كاب كونسرتاتن عمت ملو بسرحو ابت ستاديوم زركبو تكالاتن عمتاوي كاب كعس اجري وصاي كاب زميدا 400 مليون ايرو زاكل مخسب يتقحت
زي كمتن بفاينانشال فير بلاي تحنيقن زلوا غانتاتاتون نتوم غزيف متن محيات خفلهم زنبرت كم توني كروسن لوكا مودريتشن زعمسلو تصاتا سلزفانوت ناي حساب مصحفا اب صبق كنتات يزلوم كم كيلان مبابين ترنت ألكسندر أرنولدن زعمسلو تصاوتي بنصا مسرح مسغغار سلازمصاتهم بوصايتات تتحزغانتاي كونتن يخون بر ገንዘብ ስለዘለዋ ነፈርናንደስ ክንድዝ ዘአክል ገንዘብ ትድርቢየሉ ማለት ግን አይኮነን እተጻዋታይ አመስመር ምክፍፋላ ከም ቶኒ ክሮስ አንድ ኮነላ ይኽእል ኢላ እንተዳ አሚናትሉ ግን 120 ሚሊዮን ፓውንድ ኣብ ባንካ ኮፊሉ ይዘሎ ሸምጢትካ ንቸልሲ ማሃቢዩም ኣብ ከምዝን ተዳ በፂሓውን ወረደይብ ዘይትብለሉ ኣብነት የለን ድሕሪ ፋንዋ ጓርዲዮላ ምስ ምምጻእ ማሪየስካ ናብ ኢትሓድውን ካልለውጥ ክመጽ ይኽእል እዩ እቲ ኢጣልያዊ ኣሰልጣኒ ምስ ፈርናንደስ ደጊሙ ክራኸብ ዘይምነየ ይኮነን ወላኳ መበገሲ ክኸውን ዝኽእል ዝርርብ ከም ዝጀመረ ዝግለጽ እንተኾነ ብመሰረት ሓበሬታ ስካይ ስፖርት ግን ሲቲ ቅድሚ ጉዳይ ፈርናንደስ ንመጻኢ ሮድሪ መዕለብ ክትገብር እያ بعين فينانس سيتون نتيجلس تحطو متن ገንዘብ ክትበጽሕ ትኽእል እያ ወላኳ ኣብዛ ዓመት ሙራድ ኣታዊታት እንተጋጥ እማ 694 ሚሊዮን ፓውንድ ግን መኽሰብ ረኺባ እያ ይኹን እምበር እዛ ጋንታ 115 ክስታት ፋይናንስ ዝሓዘ ፋይል ኣብ ዝባና እዩ ዘሎ ኣብ ሓደ ተጻዋታይ እሞ ከዓ ካብ ፕሪምየር ሊግ 120 ሚሊዮን ፓውንድ ምጥፋእ ነቲ ንጽህቲ ኢላት ምጉቶ ዘላ ጉዳይ መሊሱ ኣብ ዓይኒ ጥርጣረ ዘእትዋ እዩ ብቴክኒካዊ ጻውታ ግን በርናንዶ ሲልቫ ተፋኒው ማቴዮ ኮቫችችን ሮድርን ናይ ሞዳእታ 12 ኣዋርሕ ናይ ውዕሎም ኣትዮም ኣለው ኒኮ ጎንዛሌስ ከዓ ምስማር ኣብዩ ስለ ዘሎ ኤንዞ ፈርናንደስ ኣብ ኢትሓድ ኣገዳሲ ተጻዋታይ ክኸውን ይኽእል እዩ እንተኾነ ግን ሲቲ ንኤሊዮት ኣንደርሰን ከተምጽኦት ኣሪባ በምህላዋ ኤንዞ ፈርናንደስ ምስ ዘለዎ ዋጋ ኣብ ግምት ኣትዩ ሲቲ ትጓየሉ ክኸውን ከም ዘይክእል እዩ ዝሕበር ቸልሲ ነስተጻዋታይ ክሳብ 2032 ዝጸንሕ ውዕል ስለ ዘለዎ ድላያ ክትገብሮ የማናይ ኢድ ኣለዋ ተቃውሞን ተስምዐ እናቐጽዓት ኮፍ ከተብሎ ትኽእል እያ እዚ ድማ ነቲ ተጻዋታይ ዘዋጽኦ ክኸውን እዩ ስለዚ እዚ ኣብ ናይ መወዳእታ ግጥም ኣንጻር ሳንደርላንድ ንደገፍቲ ቸልሲ የእዳው ኣወዛዊዙ ዝተፈናወ ኤንዞ ፈርናንደስ ዝመጽእ ዓመተ ስፖርት ማልያ መንጋንታ ወዲኡ ክጻወት ኣብ ዝክራማት ክፍለጥ እዩ عقم أدم زأخلو تراينا يزري وفيلمتات تواسعيت زخونت ميري روك نحلا ولدات بي اس جي سافانوف أرسنال سواء تشامبيونز ليج كم زيت عطر انتدع غيركايا مساي بلوس ليت تحضري خا كتبلت ألبا قريبات اللوم إذا روسياويت نزحلا ولدات كندتي زد حنكايو كلعات كحقوسك يختبليات أوعي تقريبات اللزلام سافانوف نزي نايزاقوال 3 عمت دقافيت بي اس جي تقلب زخون من لا شكوان تزيحبلو بعالت بيتوغن سوقي لاخت زباي مرصقتن فلما نتي حلا ولدات بلوس ليت مالت صوتا قد المفتاح مالت بازلس بدحريو نفلوت ناي روسيا شو مالت كويز شو معزاب ساعة 11 فرعان كاسل حيل كامدقاس مخنياتو نغو لممس لز صبيه كتبليا كم تنسا بلوس ليت لا تحسبو كم زيد اليوم مليسات اللام ملسي بعلت بيت إذا حلا ولدات كابوزحات وغنات نقدر رخيبلهم مانشستر يونايتد بمبرار ناي قدم سلطانيا روبن اموريمن تحقاقستون 16.7 مليون باوند كم زخسرت بوقع فليت اتو بورتغالاوي السلطاني اب 2024 دحري اريك تين هاغ مزنت مسلطان مستركبه نعستر تخلت اوارح اب اولترا فورد اب صنحلو مبل 15 درجه كتحزا اب قطم يوروبيان ليج كاب توتنهام كسعرايو اخيلوم مس كل عنوتو خا مس ابالاتو 16.7 مليون باوند تقبل بيلو خيدو يكون مبر يونايتد كسع مقابيت 2026 أبزل لغزي مالت أوشت تشعت أوارح 37.7 مليون باوند مخسب كم زرخبة فليت ألام زحلف عمت زاغانتا 3.2 مليون باوند كسارايو أبز غزي أقات إموانيرو يونايتد أب تحت سر جيمي راتكليف وصعيتات كتقنس أب جمرتلو دحم فينانساو مخسبات كم زرخبة يزأمن أبغزي غلازر استعديتو 650 مليون دولار جن أبزبانا يزولو نحس إرغزي لقحاون 362.5 مليون باوند يزبتصح يونايتد كابنا إيروبا وردرات بمقلايا ون أب أطاويتاتات الوامس إيو حجيجن نابزو وردر تمليسا بمهلاوات راي 16 مليون باوند شلمات حيزي أخت بقس بزي كازي أبغزي الممد نايت خدونو ماليا مس بيت هاوي زحلفة معلتات بزقبرت توعل عمتاوي 10
ሚልዮን ፓውንድ ኣታዊ ክትረክብ እያ ክቡራት ተኸታተልቲ ነዚ ዕለት ዘዳለኽዎ ትሕዝቶ ዝተፈፂሙሎ ስለምክትታልኩም ብልቢ የመስግን ሰላም ወሰናይ Topo Sport. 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 Topo Sport.